لو عايز اعمل شكل المطر بصورة طبيعية زي ما انتم شايفين كده، اول حاجة هعمل نيو لاير، بعد كده هخليه سكرين، بعد كده فلتر ريندر، بعد كده هعمل كنترول شيفت يو بحيث ان انا اخليها بس لونها ابيض لان هي كانت واخدة لون. بعد كده من كنترول ال بدأنا نظبط بحيث انها تطلع معايا بالدرجة دي. بعد كده من فلتر بلور جيسون بلور بحيث ان انا اديها بلور شوية،